وصلنا عند الحرم. ما شاء الله ما شاء الله على أمطار المدينة المنورة. ربنا يرزقكم ويرزق كل مشتاق يا رب العالمين. ربنا يرزقكم جميعا زيارة بيت الله الحرام وحج هذا العام. ربنا يوعدكم ويوعد كل مشتاق. شايفين الجمال اللي في مدينة سيدنا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. ما شاء الله تبارك الله. أمطار الخير والبركة على مدينة الحبيب المصطفى عليها أفضل الصلاة والسلام. اللهم صيبا نافعا، اللهم غيثا نافعا، اللهم آمن علينا بسكنة المدينة. ربنا يوعدكم بزيارة بيت الله الحرام وحج هذا العام يا رب العالمين. ربنا يوعدكم ويوعد كل مشتاق يا رب.